صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي ولد الحبيب السيد المتعبد والنور من وجناته يتوقد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي جبريل نادى في منصة حسنه هذا مالح الكون هذا أحمد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي هذا كحيل الطرف هذا المصطفى هذا جزيل الوصف في هذا السيد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي هذا جميل النعت هذا المرتضى هذا مالح الوجه هذا الأوحد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي هذا الذي خلقت عليه ملابس ونفائس فنظيره لا يوجد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي قالت ملائكة السماء بأسرهم ولد الحبيب ومثله لا يولد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي بشرى لأمتي برؤية وجهه هذا هو
أزيد يا ربي صل على النبي محمد منزل الخلائق من جهنم في غدي ولدته مختونا ومكحولا كما قد جاء في الخبر الصحيح المسند يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناح طير في الغصون يغرد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي وروي أن آمنة رأت حين وضعته صلى الله عليه وسلم نورا أضاء له قصور بصرى من أرض الشام. وروي أن آمنة رضي الله عنها قالت لما وضعته مددت عيني لأنظر ولدي فلم أره ثم وجدته في المخدع وهو مكحول مدهون مختون ملفوف بثوب من الصوف الأبيض علن من الحرير يفوح الطيب من جنابه فجعلت أنظر إليه وإذا مناد ينادي أخفوه عن أعين الناس. قالت فما كان غيبته وحضوره إلا كلمح البصر. ولما كنت متحيرة من ذلك إذا بثلاثة نفر قد دخلوا علي كأن وجوههم أقمار وفي يدي أحدهم إبريق من الفضة ومع الآخر طشت من الزبرجد الأخضر وفي يد ثالث بهيرة بيضاء مطوية فنشرها فإذا هي خاتم يحير أعين الناظرين. من شدة نوره حمل ابني وناوله لصاحب الطشت وأنا أنظر إليه فغسله من ذلك الماء الذي في الإبريق 7 مرات ثم قال لصاحبه اختم بين كتفيه بخاتم النبوة وهو خاتم النبيين وسيد أهل السماوات والأرض أجمعين. وقيل لما ولد صلى الله عليه وسلم خمدت تلك الليلة نار فارسا بعد الضرام ولم تكن خمدت قبل ذلك ب1000 عام. فارتج إيوان كسرى وسقطت منه 14 شرفة وغالت بحيرة سابت وأصبحت أسنام الدنيا كلها منكوسة ورميت الشياطين من السماء بالشهب الثواقب وانبلج السبه الحق وبطل ما كان يعمله كل كاذب. وروي عن يحيى بن عروة أن نفرا من قريش كانوا عند صنم من أصنامهم قد اتخذوا ذلك اليوم عيدا من أيامهم ينحرون فيه الجزور ويأكلون ويشربون وقد عكفوا عليه يخوضون ويلعبون فدخلوا عليه فوجدوه مكتوبا على وجهه فأنكروا عند ذلك عليه وردوه إلى حاله فانقلب انقلاب صاغر فقالوا ذلك 3 وهو لا يستقيم. فلما رأوا ذلك أبدوا حزنا وتألما وأصبح العيد الذي كانوا فيه مأتما. فقال عثمان بن الحويرث ما له قد أكثر التنكس إن هذا لأمر حدث وانشد وقلبه يسلى بالنار. وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية. يا صنم العيد الذي
صفى حوله صناديد من وفد بعيد ومن قرب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية تنكست مقلوبا فما ذاك كلنا فمن حزننا قد دارت العير بالسحب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية فإن كنت من ذنب أتينا فإن كنت من ذنب أتينا فإننا نبوء بإقرار ونلوي عن الذنب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية وإن كنت مغلوبا ونكست صغيرا وإن كنت مغلوبا ونكست صغيرا فما أنت في الأوثان بسيد ربي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية تردى لمولود أضاءت بنوره جميع فجاج الأرض خوفا من الرعب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية ونار جميع الفرس قد خمدت له وقد بات عشاء الفرس في أعظم الكرب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية فيا لقوسين ارجعوا عن ضلالكم وهبوا إلى الإسلام والمنزل رحبي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية
قال ابن إسحاق لما كان اليوم السابع ذبح عنه جده عبد المطلب وقام بأمره كما يجب ودعا قريشا وأطعمهم وأكرمهم فلما أكلوا قالوا يا عبد المطلب ما سميت ابنك قال سميته محمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه فقالوا قد رغبت عن أسماء آبائك قال أردت أن يحمده من على الأبراء محمدا سموا نبي الهدى وهو أحق الناس بالحمد صلى عليه الله ما أشرقت شمس الضحى في ذلك السعديم فلما كان وقت ظهور أسراره وإشراق الكون بأنواره فبينما آمنة رضي الله عنها في بيتها وحيدة مستأنسة ببركاته وهي فريدة ولم تشعر إلا وقد أشرق في بيتها النور وعمها الفرح والسرور وأقبلت الملائكة والحور وحف هجرتها أنواع الطيور وهي تسمع لازدحامهم واحتفالهم بقدوم الحبيب همسا وكيف لا وسيد العالمين في بيتها أمسا.